بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سلام البنات، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا ملاح وعلى خير. سنة سعيدة، عام هجري سعيد، إن شاء الله يكون هذا العام خير وتفاؤل ونجاح ورزق عليكم يا رب بتحقيق الأماني. هنا راح ندير معاكم مقتطفات، راح نشارك معاكم يناير. يناير ماهوش القبائل فقط، يناير بكري كانوا في ولاية الأغواط يحتفلوا به الأجداد نتاوعنا، والفلاحين كانوا يفرحوا كي يخرج جامبر تاغشاله راح تزدهر الارض، يعني عام فلاحي يكون عام خير، يفرحوا كي يكون كاين جامبر. راكم عارفين باللي الزراعة راح تفسد، ومن بعد كي يخرج جامبر راح كلش راح يزدهر. امالا يناير يحتفلوا به، واش يديروا؟ يديروا البرمة مخلطه من 7 حوايج ونديروا فيها الفوله. هذيك الفوله يقول لك اللي طيح في هذاك الشخص طيح فيه راح يكون عام خير عليه. وانا نقول لكم عام خير عليكم ان شاء الله يا ربي. يعني من بكري كاين يناير حنا نديروا طعام القواط ونديروا الدريز الدرزي اللي يكون فيه هاكم عارفين المكسرات، حلويات، حوايج بسيطة هكذاك، اللمة تاع العائلة محلاها. وهذه هي. هنا راح نشارك معكم يعني تشوفوا الاجواء. بالنسبة لطعام الاغواط راح نخليه لكم في صندوق الوصف تشوفوه، راني دايرته من قبل، نخلي لكم الطعام بالتفصيل. وهنايا البنات راح ندير معكم هذا البخور اللي راح نحكي لكم عليه. صراحة ما شاء الله بخور الله يبارك، وتعرفوني انا كل مرة نجرب البخور ورايحه نحكي لكم عليه بالتفصيل. هذا البخور وين يتباع؟ كما راكم عارفين هنايا نديروا الحنة للصبيان، الحنة ربي حني علينا ايامنا ان شاء الله، الحنة الحنينه. نتوما قولوا لي واش درتو في يناير؟ درتو طعام، درتو شخشوخه، درتو رشته، واش درتو؟ هنا راح نحكي لكم، قلت لكم على البخور. كاين 3 انواع من البخور. كاين هذه الماء اللي تخدم فيه محمد، راح نخلي لكم رابط صفحتها في صندوق الوصف. الصراحة قد ما نحكي لكم على البخور نتاعها قليل. شوفوا هذا جاي جوغ قولوا liquide شوية، هايل يا البنات ما شاء الله. وكاين هذه النوعية تاع البخور الخشين، شوفوا كيفاش مداوي من برا، تشم ريحته. وتعرفوني انا من عشاق البخور، يعني كل مرة نجرب البخور وديما يسقسوني البخور منين تشريه، وانا صراحة كل مرة من عند انسان. وهذه المرة جربت هذه ومانيش راح نبدلها، يعني بخورها الله يبارك. ادخلوا عند، راح نخلي لكم رابط صفحتها تاع الانستغرام وتاع الفيسبوك في زوج. بالنسبة هنايا ثاني دارت هذه التحفة اللي عجبتني، بخور تاع يناير. شوفوا الديكور كيفاش داير ما شاء الله، l'emballage هايل. l'emballage في اي بلاصة هو اللي يلعب دور، يعني في اي منتج هو اللي يلعب دور. وهنايا دارت البخور هذا وريحته ما شاء الله مش كيما هذيك النوعية، كل بخور نتاعها خير من الاخر وينسيك في الاخر وما تعرفيش واش ديري فيهم. شوفوا هنايا راح تشوفوا النتيجة وراح نجربوا معاكم. صراحة كما قلت لكم عجبني ريحته شابه الله يبارك. كما راكم تشوفوا النوعية ماهيش كيف كيف مع les modèles الاخرين. كما هكذا كانت يعني الاجواء تاع يناير، حبيت نشارك معاكم. بالنسبة لطريقه التحضير كنت راح ندير حوايج يعني معسلات وكاع، بصح لي ظروف خاصة الله قالب. مرة اخرى ان شاء الله نشاركوهم وراح نديروا الايام ان شاء الله الافراح جايين. هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم. راح نخلي لكم رابط صفحتي تاع الانستغرام اللي هو ماريا تايبس 03، راح تلقاو فيه كامل وصفات وروتينات اللي نحطهم لكم، نشارككم كلش. والفيسبوك اللي هو ماريا تايبس. هنا راح نجرب معاكم هذا البخور تاع يناير. نقول لكم تلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله.